السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ بهيجة. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وتكونوا بأحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله جيت نشارك معكم المعقودة المغربية ديال البطاطا بطريقة جديدة وطريقة رائعة، كتجي بنينة وكتجي رائعة هاد البطاطا هذه أو المعقودة. تبعوا معايا الطريقة وخليكم معايا في الفيديو ان شاء الله. وغادي نشارك معكم واحد الزعلوك اللي كيجي رائع بالقرعه السلاويه، كيجي بنين وصحي وسهل في التحضير، دغيا تحضروه كيجي رائع. هاد الزعلوك هذا غير جربوه ما غاديش تندموا عليه. خليكم معايا في المقادير وطريقه التحضير في نفس الوقت. غنحتاج هنايا جوج ديال القريعات السلاويه اللي كيجيو رائعين. لكم الاختيار، اللي بغيتو تكثروا تكثروا، بغيتو تنقصوا تنقصوا. انا درت هنايا جوج قريعات سلاويات، غنقيهم بهذه الطريقه هذه وغادي نغسلهم مزيان، نقطعهم لشرائح او قطع متساويه، وغادي نغسلهم مزيان مزيان من دوك الشوائب ديالهم ندير لهم مليحه ونخليهم على جنب. يعني تقريبا تخليهم هكا نصف ساعه في ديك المليحه، ونعاودو نغسلوهم مزيان باش ما يبقاش لنا ديك الملحه، وكنديروهم يطيبوا. غادي نوريكم ان شاء الله الطريقه. بقاو معايا وما تمشيو فين. واللي اول مره كيشوف هاد القناه ما ينساش يشترك فيها ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد، وما تنسوناش من البصيمات. من بعد ما كملتها في التنقيه غسلتها كيف سبق وقلت لكم، وغادي نقطعها دابا لقطع متساويه او قطع عشوائيه هكايا، نقطعوها ونديروا ليها مليحه ونخليوها. تقريبا نخليوها شي نصف ساعه، عاد ندوزو نغسلوها من ديك الملحه ونغسلوها مزيان من المليحه باش ما تبقاش عندنا الملحه زايده. صافي دابا غادي نخليوها على جنب وغندوزو نحضروا المرافقات ديال هاد القريعه هادي. غادي نحتاج هنايا كميه من الثوم. انا استعملت هنا جوج ديال الفصوص ديال الثوم، يعني تقدروا تزيدوا او تقد نقصوا. المهم الثوم راه كيجيب هاد الزعلوك هذا كيجي رائع. غنجيب الطنجره اللي غادي نوضع فيها هاد الزعلوك هذا. غادي نحك هنايا جوج ديال المطيشات او الطماطم والثومه بطبيعه الحال. كيف يمكن لكم طحنوهم، انا كنحكايه باش نسرع عليا العمليه ديال الطحين. يعني بالزربه كتحكوا هذوك جوج مطيشات وكتزيدوا عليهم هذيك القريعه اللي خليتوها من بعد طلقات لكم شويه ديال الماء، وهذا غسلتها وخليتها كتسقطر. دابا غادي ندير هنا سكينجبير، الخرقوم، بزار، كمون، المليحه. بطبيعه الحال القرعه ديالنا راه مملحه، لا ضروري غتكون حد الملحه، خليوها حتى كتذوقوا. الا لقيتوها ناقصه عاد زيدوا شويه ديال البابريكا او التحميره. هنايا راه زدت الخرقوم عواد. بطبيعه الحال كنجيبو هكايا مع هاد العطار وكنطحنوه على اليد، ما كنديرش الملون اصطناعي، غير الخرقوم طبيعي صافي. وغادي نزيد هذيك القريعه ديالنا من بعد ما غسلتها من داك الملحه. غادي نمزج الكل جيدا حتى كيندمجوا ليا العناصر، وغادي نوضعها على النار اللي تكون مهيله
يعني الشميعة تكون شميعة من النار، تكون شميعة. هنايا في هاد المرحلة هادي زدت هنايا تقريبا نصف كاس ديال الزيت. لكم الاختيار، بغيتو ديروا زيت العود ديروه، بغيتو ديروا زيت المائدة ديروه. انا درت زيت المائدة فقط. صافي دابا غادي نسد الطنجرة ديالنا، غنزيد هنايا عفوا معلقة ديال الطماطم مركزة، غندير هنايا قزبر ومعدنوس. انا تيكون عندي هكا القزبر ومعدنوس مجمد في المجمد، يعني كنقطعو نديرو في المجمد، وقت ما احتاجيتو كنستعملو. كيسهل عليا الطريقه ديال التقطاع. صافي درت هنا كميه قزبر ومعدنوس، وغنزيد كويس او نصف كاس ديال الماء، نصف كاس. صافي غادي نسد الطنجره ديالنا، حيت هذيك القريعه راه كتطلق الماء اللي نقصتو عليها البوطه، راه غادي تطلق الماء، يعني بلا ما نكثروا الماء. كيف قلت لكم العافيه راه كتكون مهيله. دابا غادي نحل على الزعلوك من بعد ما دازت نصف ساعه من الطهي. شوفوا الشكل ديالو راه طاب مزيان مزيان، يعني وديك الميه اللي درنا راه ما بقاتش فيه نهائيا. ما تكتروش ليه الماء باش يجيكم على هذا الشكل هذا. غادي نخليه دابا على النار يتشحر شويه ويتوقف هذيك المريقه صافي، ونحيدو من فوق النار. وانا كنحاول يعني نمعس هكايا بالمعلقه ديالي هذوك الطروف اللي كيكونوا باينين كبار، باش يجينا زعلوك نيت ديال القرعه سلاويه. دابا غادي ندوز معكم ان شاء الله المعقوده ديالنا. عندي هنايا كميه من البطاطا اللي سلقتها من طبيعه الحال، نقيتها ودرتها في كسيرينه وسلقتها، معستها هكايا في عبيديه، يعني غير بالمعلقه، ما تحتاجيش ديريها في الهاشوار. صافي زدت هنايا مليحه، بزار، سكينجبير حتى هو درت معلقه. نفس المقادير كنديرهم في هذاك الاناء على الجنب، يعني دايره فيه الدقيق، وغندير فيه نفس المقادير باش هذاك الدقيق هو اللي غادي ندير فيه هاد المعقوده هذه. صافي كندير نفس المقادير هنا وهنا، كندير هنا نص معلقه، كندير تما نص معلقه. درت هنا الكمون ودرت البزار، درت الخرقوم، سكينجبير، مليحه. صافي هادو هما المقادير اللي درت. وغادي نزيد هنا كاضافه غادي ندير الفرماج محكوك في هذه المعقوده هذه. لكم الاختيار، بغيتو تخليوها هكا خليوها، ما بغيتوش يعني لكم الاختيار. هنا حكيت فص ديال الثوم كتجي رائعه بالثوم. هنايا كيف قلت لكم راه زدت الفرماج محكوك. لكم الاختيار، بغيتو ديروا فرماج محكوك، بغيتو ديروا فرماج مثلث، راه كيتجي رائعه هاد المعقوده هذه اللي درتو فيها الفرماج. صافي غادي نعجن كل بيديا هكا كيف كتلاحظوا، ونخليها على جنب بلا ما شربت هذاك العطريه ديالنا، وندمج هذاك الدقيق. غادي ندير ليه دابا الماء ونخلطو هكايا بسباتي او بالضراب باش ما يتكورش لينا داك الدقيق. غنزيد معاه واحد الساشيه ديال بيكين باودر، ماشي الساشيه كامله، غير معلقه ولا نصف معلقه. صافي وغادي نخلط، وانا كنزيد الماء، ما بغيتوش يجينا هذاك الخليط هذا يجينا جاري، يعني يكون شويه واقف. صافي غندير هنايا كويرات، نحاول نبسطهم ونديرهم في هذاك الخليط ديالنا، وغنهز هكايا بشي فورشيط، نحاول نقلبها على كل الجوانب باش تشرب لينا داك الخليط هذا. صافي وغادي ندوز نقليها. دابا راه دايره الزيت كانت كنديرها كيسخن، يعني مجرد ما كنهزها من هذاك الخليط كنديرها في الزيت مباشره.
هاد المعقودة هادي راه كيبغيها الكبير والصغير، كتجي بنينة. أنا بعدا وليداتي كيحماقوا عليها. صافي وكنستمر بنفس الطريقة حتى نكمل الكمية اللي عندي ديال البطاطا. شوفوا التقرميشة، يا سلام، كتجي مقرمشة من على برا وطرية من الداخل. وديك التعليكة ديال الفرomاج، شوف كي كتجي كيجي بنين هداك الفرماج وسط البطاطا. كنتمنى يعجبوكم هاد الوصفات اللي اقترحت عليكم اليوم وتجربوهم. وهذا هو الزعلوك ديال القرعة السلاوية، راه كيجي بنين حتى هو. نتمنى تجربوه ان شاء الله ويعجبكم. وما تنساونيش من لايك وبارطاج الفيديو. مع السلامة في فيديو قادم ان شاء الله.